السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في وصفة جديدة مع قناة زوها تي في. الوصفة ديال اليوم غادي نديرو حريشة ديال البلبولة أو سميدة ديال الشعير مويان. نبداو بالمقادير إن شاء الله. عندنا تقريبا 400 غرام ديال السميدة ديال الشعير أو البلبولة اللي كنقولو لها البلبولة مويان. نغسلوها مزيان شي 5 أو 6 المرات حتى ما كيبقاش فيها داك النشا. هنا كاس حتى الكاسونس ديال السميده رقيقه، زيتون مقطع، زيتون اسود. عندنا 4 المعالق ديال الزيت البلديه، معلقه ديال العسل، ومعلقه صغيره ديال الخميره الفوريه، وشويه ديال الملح. اول حاجه كناخذوا الماء يكون غليان تقريبا اترو اللي كنفرغوا على داك البلبوله. نزيدوا عليها 4 المعالق ديال زيت الزيتون، بعد ما ضفنا ليها الزيت والماء غليان غنخليوها تقريبا ساعه حتى لساعه ونص على ما تقبض وتشرب هذاك الماء، وعاد ديك الساعات نكملوا المقادير ديالنا ونوريكم الطريقه ان شاء الله. بعد ما سالت ساعه ونص غيكون شربت داك الماء، بقى غير شويه معليش. غادي نزيدو نضيفو شويه ديال الملح، معلقه صغيره ديال الخميره، معلقه ديال العسل، ما عمرهاش اختياريه، نضيفو الزيتون مقطع ونخلطو الكل باش نشوفو القياس اللي غادي يهز لينا هادشي ديال السميده الرقيقه. غادي ندير تقريبا كاس ديال العنبه ونعاود نشوف الى خصني ونزيد عاود داك نص كاس اللي بقى ليا. كنظن كاس راه كافي ديال السميده. بعد ما تخلطات مزيان غادي ناخذ المقله غليظه، نديروا ليها شويه ديال الزيت من التحت ونديروا ليها البلبوله. عاد نديرو فيها نصبو فيها داكشي اللي خلطنا. هاد الحرشه راه صحيه ومزيانه فهاد الوقيته ديال البرد، الفطور اولا الكوتي ديال الدراري، وكتجي لذيذه ايضا وهشيشه. ندولها من الفوق شويه ديال البلبوله ديال السميده. صافي نديروها على نار شويه متوسطه تتحمر لنا من التحت ونعاودو نقلبوها ان شاء الله ونتلاقاو مع النتيجه النهائيه. الحرشه وجدات ديال البلبوله اللي درنا كتجي رائعه والريحه ديالها زوينه. هانتوما كتجي غزاله طيبه مزيان، كتجي زوينه وهشيشه يعني بزاف زوينه حتى في المذاق ديالها بهذا الزيتون الكحل. جربوها اكيد غتعجبكم، وراها وجبه صحيه. ما تبخلوش على الاطفال ديالكم بهاد الوجبات الصحيه، راه مزيانه لصحتهم يعني الواحد ما يعكسش عليها ويديرها للفطور للدراري او الكوتي، راه مزيانه ليهم في هذا البرد هذا. جربوها وردوا عليا الخبار، ومن هنا تنتلاقاو ان شاء الله. كنتمنى لكم دوام الصحه والعافيه.